السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم يوسف وحياكم الله في مقطع جديد. طبعا شباب رجعنا مقطع جديد اليوم. انا تأخرت هواي، طبعا انا طالب وزاري اكيد اتأخر، يعني انا اخر مقطع نزلته جربت اعتقد package ميسي، لا مالت المقلب. المهم اكيد بدأ يكون نزلت يوم السبت اعتقد من الاحد بداية الدوام، يعني تقريبا قبل شهر كامل مقطع. اتمنى الشهر الجاي مقطع. اليوم ان شاء الله راح نجرب package ارسنال مع بيس موبايل. ما يعرف اشتريت package ميسي جربناه وياكم، واشترينا هسه حاليا package ارسنال وراح نجربه وياكم هم. طبعا قناتي على التيك توك، قناتي على التيك توك بال bio، قناة عباس صالح هم على التيك توك بال bio، يا قناتي على التيك توك هسه بالوصف، قناتي مال التيك توك، قناة عباس مال التيك توك بالوصف، طبوا عليها واشتركوا وتابعوني، تابعوا عباس. ويلا نبدأ. So here it goes, but still I want it more, more, more. I give a second chance of you, but no. okay شباب، هسه طبينا على بيس. اول قبل اي شيء خلينا نشوف الاشياء اللي نزلت على هذا الاخر خميس. قبل كم يوم نزل package الميسي، نسختي ثلاث نسخ الميسي، ثلاث نسخ يعني يوصل 105، ونسخة واحدة توصل 104، نسخة مال جرتين 104، وهذول النسختين اثنيناتهم يوصلون 105. عباس شوف شوف هذا، شوف الحاشف هذا عباس صاحبي طلعت له هاي النسخة، طلعت له هاي النسخة. يقول لا شوف، يعني ما اولا ما بيها فتحة مجانية، وثانيا ترى هي 150 لاعب والبطاقة big time، يعني شوف كد عباس يعني حظه حلو، 150 لاعب طلع له هاي النسخة. شوف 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 طاقات، شوف لاعب الهجوم الداعم، شوف طاقات، هاي بعد ما نطور الاستحواذ في المساحة الضيقة 98، هاي بعد ما نطور الجري بالكرة 98 95. تعال شوف السرعة، يعني تقريبا هاي تطلع مع السرعة 74 والتسلل 84 بعد ما مطور. انت بس ركز انه ما مطور بعده، لا عاد يطور. هي عباس من طوره وصل السرعة مالته 87 اتذكر، والتسارع 98، والرصيد ما اتذكر بعد. الالتحام الجسدي، اوف دقيقة هسه راح اراويكم وياه. شوف شوف الطاقات اوري، شوف الطاقات ها صور لي عباس. بعد جرب الكرة، جرب الكرة 101، جرب الكرة الاستحواذ في المساحة الضيقة 103، يعني طاقتها هاي مال 103 بقد مالتي انا. التمريرات المنخفضة 79، التمريرات المرتفعة 76، والنهاية الهجمة 93 رقاعة، مهارة تسديد الكرة 96، الانحناء 99، طرقاع طرقاع ضيع، يعني اقوى نسخة شقاقية هاي. طبعا النسخة لا تركزون على ال rate ده، النسخة مالت ال injured team هي اقوى نسخة، اقوى نسخة له، هي اقوى نسخة. التسارع طبعا، السرعة لا هاي ها. السرعة 84 والتسارع 98، انت بس ركز وياه، 98 تسارع، هاي اسرع نسخة له، اسرع نسخة. ما اعتقد احتمال ذيك اسرع ما ادري. شوف الانحناء الجسدي 92، الرصيد 97، القوة التحمل 78، يعني زينة بالنسبة لميسي، يعني الطاقة كلش يعني رهيبة. okay يا وليد، هاي تشكيلة مالتنا package ارسنال اشتريناه كامل. طبعا طورنا شو اسمه هذا، نسيت شو اسمه، تعال جيب لي جيب جيسوس، وطورنا ساكا، وطورنا هذا اوديجارد، طورنا صليبة، طورت رايس بس مو يعني مو كلش. طبعا النسخة مال هافرز يعني عندها اكو نسخة، هاي النسخة مالتي عندي نسخة غيرها هاي اقوى من عندها، فشنو خليت هاي و بس. بعد ما هذا كي شفتها يعني احسن خطة اليه الهبة، خليت خلينا نقول هاي خليها هاي الخطة. ومدرب شو اسمه ارتيتا، الاستحواذ يلعب الاستحواذ على اللعب 85. ف يلا ننتظر، خلينا نطب هسه شنو عندنا؟ عندنا 60 coins، اكو حملة مال هذا 50 coins حتى ما ماخذها انا، فخلينا هسه نروح ناخذها بهاي التشكيلة. ولا تنسون like والاشتراك، صلوا على محمد وادعوا اخواننا بغزة وننطلق. okay طبعا هو شو اسمه الحدث مال ارسنال، واحنا نلعب package ارسنال، راح ناخذ ال 50 coins. Okay، هسه 50 coins. طبعا صار 6 دقائق ولحد الان احنا ما بادين، 7 دقائق لحد الان احنا ما بادين. هاي شوف التشكيلة مالتنا، هاي التشكيلة مالتنا بالاحتياط، الاحتياط جاهز. كنت نسيت اقول لكم عن هاي الحملة مال بطاقة ميسي، ما طورتها اصلا، ما عندي تطوير حتى اطورها. صدق ما اقدر اطور، اعتقد عندي 10، مو ما عندي، مو ما عندي، انا مفلس. المهم يلا خلينا هسه نرجع على السريع. يلا let's go. نرجع الخصم. Okay، هم ارسنال، قوته 2964. Okay، تشكيلتنا حلوة، اوديجارد و هذا الغرم ما شو اسمه. المهم اقوى احسن ورايس مسامي حلو. عندنا كاسيميرو. احنا ما نريد نغير لان احنا نلعب هاي التشكيلة، فخلينا هسه نشوف الخصم. تشكيلته حلوة، حلو، عنده صلاح، ما عنده مدرب، خلي ارتيتا، هم ارسنال وما خلي ارتيتا، بس انا مالتي احسن. عنده الاستحواذ على اللعب. المهم عنده هجوم حلو، حلو. انا خايف من هالاند، هاي النسخة مالته كلش قوية. Okay، نبدي. Okay، يلا نبدي، بسم الله الرحمن الرحيم. روح روح، ساتر ساتر، كله ساتر ساتر. روح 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 روح، اكبس اكبس. I hope it's romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. I should find another like. I should find another like you. Come na buceta, come, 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 come na buceta. ضعيف والله، هو شو اسمه مالته، طلع عنه حلو، طلع طلع بس قلت لا خليها قلت لك امس على ضبطته، لكن عمي عندنا دفاع، عندنا رايس، رايس حلو، فوز مسافة يمين وروح روح بين يا بين قوية، خليها روماريو، حلوة، جيسوس رجعها. ساكا رجعها، ساكا رجعها، اوديجارد ثانية، روح ساكا. لا، مو هذا، مو ارجع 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 ارجع. ساكا، شو بدك هناك ساكا؟ دي بروين، لا، صلاح صلاح. The attendance for this match was 71,898. لك ما خليك عني، يطلع هذا، ياخذ ياخذ ياخذ، خذ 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 واس ايش زين زين. يسوس يسوس ياخذها. انا المفروض قبل لاعب ناقص، يعني قبل ميسي. ليش انا ساكا ساكا، خذ خذ. لك لا عمي، رمز زي ما تبي قبل عمي رمز دائما اول سنين دي بروين ولا هم يعطيها بين ليو. روح روح جيسوس، روح روح جيسوس، مر مر جيسوس، مر جيسوس، مر جيسوس، وبين انت وبين انت جيسوس. لا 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 لا. صليبة صليبة صليبة، يا عمي صليبة، صليبة صليبة صليبة. ممكن في الكرة، يلعب على أقل ممكن. اوديجارد اوديجارد، لا صراحة. طب حلو عمي، مو حلو والله. رايس رايس يا ابو شنو والله، بس شنو كيف رايس؟ هاي النسخة مالته ما ومدافع وصار لي شو اسمه دفاع، هو ما صار دفاع عن النسخة. العلم يعني كل نسخة تصير دفاع، بس هالنسخة ما صار دفاع. لا لك ريموس زير عمي. There will be 3 minutes added time. ارجع ارجع وترجع، هو حلو هو ميسي، هو جويتا، لا حرام، انت وين انت وين؟ ساكا، لا حرام، ما خذها ساكا. لا لا عمي، صليبة صليبة موجود لك عمي، صليبة ترجعها. لا، شنو ترجع؟ هي غلط عليهم. لك احمر فوز، لك اهلا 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 يا والله. طبعا العلم لعبت ثلاث مباريات وخسرت بيهم، بس لعبت بقي ارسنال قاعد صار فزت. والله حلوه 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 جميله، بس ميسي والله سرقها بعد كلش على الزاويه. Today's match is now on sale in شنو ضرب واحد تزيد واحدة على الهدف، ثم ترى ثلاثة، هم مفترض ثلاثة، هو شنو 5 دقائق شات على هذا كل ثلاث مرات. يلا يلا نخلص هذا. رايس رايس ترى ابى اروح هسه، نروح ونصرفها وين؟ على باقي نجوم الاسبوع. هسه شنو؟ ما بنلعب بعد، احنا قضينا 50 coins. هسه شنو ناخذها؟ حلو، بعدين نروح package مال نجوم الاسبوع نفتح. هذا هو package نجوم الاسبوع اللي بي هالاند. All my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. طبعا الولد سوينا اللي علينا وفزنا، بس النقال انترس مساحته، فبعد ما نقدر نصور لحد ما تفرغ مساحته كلش. هذا المقطع راح اواجه صعوبة بتنزيله لان المساحة راح كلش تقبض. فشو اسوي بعد؟ ان شاء الله على السنة الجاية نشتري نقال جديد ان شاء الله، ونشوفكم مقاطع باذن الله اذا ما سحبنا بعد. المهم هنا نوصل مقطعنا. طبعا ال 100 coins داعي عليها، بس المقطع اللي صورته مسح، يعني هو بوحده البيانات مالته هذا مسح من بوحده، فطلع لي اسكو. ما توقعت، طلع لي دوري اسباني، فتحت طلع لي دوري اسباني، قلت بلينغهام بلينغهام، بعدين شوي قلت لا اسكو اسكو. طبعا تذكرت واحد فتحها دوري اسباني طلع لي اسكو، قال بلينغهام طلع لي اسكو، فقلت هسه طلع اسكو، شرط شرط اسكو، طب طلع اسكو. بس طاقاتي يعني كلش حلوه، طاقاته خبر. مثلا طلعت الصورة هسه هاي، بس هنا طلع لكم طاقات كلش حلوة. انا اشوف طاقاته حلوة. حلزته. هو يعني AMF، وبعد ما راح شفته، هو خوش يلعب جناح ايمن وايسر و RWF و LWF و RMF و LMF، ويلعب وسط و MF. شفت يعني خوش يلعب، اعتقد دفاعي وسط دفاعي هم يلعب، ما اتذكر. ف هنا يوصل نهاية المقطع. ارسل like والاشتراك، ارسل like والاشتراك. هذا نفس like الاشتراك، والمقطع اكيد راح يصير طويل عندكم، بس راح اقصه شتوت طويل، بس راح اقصه. وقناتي تيك توك بالوصف، وقناة عباس بالتيك توك بالوصف، شيكوا عليهن وتابعونا وتابعوا وشوفوا الفيديوهات اللي نشرتها. و يلا، السلام عليكم.